بال activity، ال unit الثالث، lesson 2، الدرس الثاني. تبعا عندنا ذني الكلمات، عندنا تسع كلمات، وعندنا هنا صور رسم. هنا احنا ما رسمناها، كتبناها الكتابه. يريدنا شو نسوي؟ نطبق الكلمة ويا الرسم. احنا سوينا كتابه مكان الرسم. تبعا اول انا راح اقراها اول مرة بس اسمع، وبعدين رجع. هسه اول مرة بس اسمع: lamp، bed، shelf، wardrobe، table، blue، computer، desk، chair. هسه اريدك ترد على كيفك وراي، زين؟ lamp. Lamp. Bed. Bed. Shelf. Shelf. Wardrobe. Wardrobe. Table. Table. Blue. Blue. Blue، computer. Computer. Desk. Desk. Chair. Chair. قلنا ال lamp هذا المصباح مال المنضده، يسمونه lamp، المصباح او الضوء. Bed الفراش او السرير. Shelf الرف، هذا اللي نخليه على الحائط. Wardrobe خزانة الملابس او الكنتور احنا نسميه. Table. Table المنضدة او الميز، المنضدة او الميز، table. Floor ارض الغرفة، floor ارض الغرفة، القاع يعني، هاي القاع. Computer، computer. حاسوب. حاسوب. Desk الرحلة. رحلة. Desk الرحلة. Chair. كرسي. الكرسي اللي نقعد عليه. واضح ولا مو واضح؟ عندنا هسه هذا قلنا الفراش شو اسمه؟ Bed. الفراش bed، very good. شو اسمه؟ Bed. من يكتب لي اياه؟ ما عليه. من يكتب؟ يلا احمد، تعال تعال، البطل احمد، احمد، احمد البطل. ايش هذا؟ يلا عافية. ايه، very good. بس احنا من نكتب هسه هو صحيح بس مو صحيح يعني 100%. ليش؟ لان من نكتب لازم شو نسوي؟ هذه حرف وصفه حرف وصفه هذا الحرف، ما نخلي بينات المسافة. فهمنا ولا لا؟ نعم. Yes. Sit down. ورده احمد، clap to احمد. وراها شو اسمها هاي خزانه الملابس؟ شو اسمها؟ اول مرة اريدك تحكي لي اياها، يلا تكتبها. شو اسمها؟ تقدر؟ يلا سهل. انت ابن شو اسمه؟ بنياو. يلا سلام. Wardrobe، ward، يلا سلام. قدامك A A R D R O O R O O B D B. هذا ال B وهذا ال E. شو اسمه؟ عافية. شنو wardrobe؟ كنتور. عافية، خزانة الملابس. عندنا مصباح المنضدة، الضوء، شو اسمه؟ Lamp. عافية، شو اسمه حبيبي؟ عباس. Clap to عباس. تقدر تكتبها؟ يلا البطل السبع، يلا سبع. Lamp، وين هي ال lamp؟ عافية، هاي وين تكتبها؟ هنا. يلا سبع. Lamp، L A. عافية، ممتاز، very good. ما شاء حلو. M ولو B، very good. هاي انا وياك مو خوش، هاي بالعكس. وشلون كتبها هو؟ هيك بالعكس. لا، احنا لازم نبدا من اليسار. هاي ال M سبع ونو P، هذا ال P. عافية. انزل انزل، شوف انا وين نازل، باور وين نازل اني؟ ايه انزل انزل، بعد بعد بعد، يعني تسوي هذه. عافية، lamp، ممتاز، very good. سبع، عباسي بطل. عندنا المنضدة، sit down. المنضدة شو اسمها؟ Table. table. تقدر تكتبها؟ يلا سلام. هاي اول مره باع لي اياها، باع لي اياها. وين table؟ وين table؟ TABLE. يلا اكتبها. table 7. يلا شوي سريع. 7 عافيه. اي شوف هسه كتابته صحيحه، بس شنو قلنا؟ شوي وخر منها تصير هناك 7 7 شوي. شوف بيناتي هاي ما يصير، لازم شو اكتبها؟ اكتبها واحده بصف كله. table. كتابنا الورق. الورقه حاسوب. ليش تصير؟ اقعد اقعد اقعد. كمبيوتر. تقدر الكمبيوتر؟ يلا 7 تعال. شو اسمك انت؟ يوسف. صديقي my friend، مو كنا انت؟ You are my friend؟ يلا كمبيوتر. C O يا بطل. يكتب شوف طالع شلون يكتب، اريد تكتب مثله. شوف شلون 7 بطل. U عبي حرف ال U، U T E R، T E E. باوع علينا وراس باوع عليه. شوف ال E بس انتبه عليه، خاف ما متعلمه صحيح. شوف ال E هيجي، باوع هيجي اول مره ونوم هيجي. شوف هذا حرف ال E. يلا لا تحكي حبيبي. 7 هذا اللي وصلك 7 اول مره كمل. كمبيوتر R. ممتاز. الكرسي شو اسمه؟ chair. تقدر؟ يلا انا راح امسحها كتبتها. وين chair؟ ممتاز very good. 7. شو اسمك حبيبي؟ علاء. F C H. يلا F 7 A A I R. 7 هم صحيحة وحلوة، بس شنو؟ هم نسينا شوي وقتها يشوفوها. 7 باء S ونوصفها H تصير بالمناسبة حبيبي علاوي، وهاي A وهاي I وهاي R، وحدة بصف ما بينات المجال، بينما هذا بيشوف هاي بيناتها مجال، هاي بيناتها مجال، هاي شوية مجال. واضح؟ السداد. clap علي clap. 1 2 3 7. الورا الرب شو اسمه الرب؟ shelf. Very good. زين العابدين صديقي زين العابدين. وين shelf اول مره؟ وينها؟ وين موجوده؟ وين ال shelf؟ Shelf عافيه. ممتاز. 7. يلا اكتب لي اياها. يلا عندك قلم؟ 7. هذا قلمه ويا البطل هذا. لا S S S S هاي ليش مثل الحرير؟ عافيه. S H H 7 E E هذا كتبناه هنا فوق تونا. عافيه. L L هذا مثل الواحد. L نو L. ممتاز. Clap to my friend. He is my friend. هو صديقي. Don't forget لا تنسوا. زين؟ هو اللي وراها desk. مو desk، desk desk. لا اقعد خليني اكتبها. وين ال desk؟ باع لي اياها هناك. وين ال desk؟ عافية. تقدر تكتبها؟ شو اسمه؟ مصطفى البطل. يلا D عافية E عافية S 7 K desk. ممتاز very good. بس هاي بابا صايره بعيدة عنها. يلا خليها عيبها، اريدك بالدفتر كتبوها صحيح. Clap to مصطفى clap. لا تطلع من المفرد. blue blue. تعال تقدر؟ وين ال blue؟ تعال وين ال blue؟ لا ما عليك، وين عليك؟ اعطيك اياها 7 7 7 او 1 E O O R floor ارض الغرفة. شو اسمك حبيبي؟ نور؟ حسنين. كتبت حسنين؟ اي نعم thank you. هاي تكتبها وين؟ بالدفتر. بال activity بالنشاط، واضح؟ تكتبها كتابة صحيحة. Thank you.